هبلني. اخرج مبروك، اخرج اخرج vite. شنو هذا؟ هذا وشنو؟ ها؟ C'est la 13e fois وحنا نعاودو فيها. ديرها لي بالعاني، هذه بوسه ماشي دنيا كبيرة. حفيظة. وشنو؟ وشوية. مش voilà voilà des manières. وشنو؟ نقول لك الصح الصح، هاد la scène مانيش حاس بيها. كيف ما راكش حاس بيها؟ ما رانيش حاس بيها، على بالك بلي fiancé وما رانيش قادر نخدم هادشي. Fiancé alors la première fois كي عطيت لك تقرا سيناريو ماشي كان عاجبك الحال وقلت لي راني قابل. خلاص راني. Tu es un acteur. لا لا، ممثل ممثل مثل normal. وانت راكي قاعدة دوكا 10 سنين مع هاد la caméra. À cause de toi خويا، انت اللي درت لي هكذا، قاعدة غير نعاودو. قلت لك c'est la 13e fois. او بوسها يا رب، عمرك ما بست في حياتك؟ ها؟ C'est ma vie privée هادي، ما تدخليش روحك فيها. C'est la meilleure. Bon نقول لك حاجة، soit تخدم soit تخرج، d'accord؟ ما تزيدش تطلع لي شوية زبل parce que je suis pas normale. وزيد تانيك هادي جاية من فرنسا وما على باليش، انا حبيت تحط لسانها في فمي. Bien sûr، elle fait de la comédie. حنا واش رانا نديرو هنا؟ نلعبو؟ هاي تخدم، هاي خالص عليها. خلاص حفيظة. ونقول لك صح صح، نقول لك صح، انا ما نعاودش نخدم هاد la scène. كيما مانيش قادر، مانيش قادر نعاود نخدم هاد la scène. علاش ماكش قادر؟ مانيش قادر، مانيش حاس بيها. خلاص ماكش قادر، صح؟ معليش معليش. ما رانيش حاس بيها. رايك الشخصي. خويا خويا، سينينا مع اونجاجينا معاك، ما ديرناش هكا. مع la fiancée تاعك شنو دير؟ ها بيناتنا. قدر روحك شبيك، واش la fiancée ديالك؟ قدر روحك، انا مع la fiancée ديالك. اخرج اصاحبي. راني خارج. خلاص ما تقلقش، بالعقل راكم مقلقين. خلاص خلاص، خليه يروح خليه يروح خليه يروح. انا رايح. انت رخيص وطحان. انا رخيص وطحان. انا رخيص وطحان. قادر روح. حفيظة بنتي بنتي حفيظة. زعما réalisatrice، دوكا روح حوسي كاش واحد اخر يخدم لك. خلاص c'est pas خلاص. حفيظة لا لا، شوفوا ما تعاودنيش، ما تكلمونيش، جيبوا لي واحد اخر، حوستوه خلاص وتخلوا avec moi، جيبوا لي واحد اخر. Non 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 non، ne touchez pas، خلوني. Lâchez-moi lâchez-moi، c'est bon. والله il ose lever la voix sur moi. جيب لها جيب لها جيب لها الماء، جيب لها الماء، يرحم بابك. خلاص حفيظة، calme-toi، اقعدي اقعدي. تلقى واحد اخر، تلقى واحد اخر.